يا الله وحقك وغلاتك مو شلوق وسيف بلساني، وغلاتك مو شلوق وسيف بلساني، وفاهم خطتك للقاصي والداني، بس الناس صعبة شلون افهم الناس، تريد لهم خبز مستقر بصواني، بس الناس صعبة شلون افهم الناس، تريد لهم خبز مستقر بصواني، اللي صنفك عالدول ما انصفك جاني، عراق اللي صنفك عالدول ما انصفك جاني، عراقي وعارفك من الجدم للراس، عراقي اللي صنفك عالدول ما انصفك جاني، عراقي وعارفك من قصتك الاشياع، لا امريكي انت ولا انت ايراني، بس الناس صعبة شلون افهم الناس واقلهم كلبوا بصاية السوداني.